لقى 2000 دولار بالغسالة. اخوان سبحان الله لما يجيك الرزق من حيث لا تحتسب يا اخوان. اخونا هون اشترى غسالة بقول لك من سوق المستعمل، فجأة يا اخوان فتحها زي ما انتم شايفين عشان يستكشفها، ففجأة يا اخوان بلاقي الفلوس هذول الدولارات. يا الهي يا اخوان سبحان الله، ما بيعرف اي شيء عن الغسالة، اشتراها يا اخوان ب 100 دولار. فبفتح لك هالبرغي يا اخوان زي ما انتم شايفين بيطلع لك كل هالمصاري ما شاء الله يا اخوان، تقريبا بيطلعوا 2000 دولار واكثر كمان، طلعوا لسه في كمان زيادة.